بسم الله وتوكلنا على الله أصدقاء الأرض. اليوم عندنا تصميم انتم غادي تشوفوه معايا، غادي يكون إن شاء الله شي حاجة ممكن تكون هدية، ممكن تجهزوها لأبنائكم في الدخلة المدرسية. مسألة سهلة وبسيطة. مرحبا بكم على أرض للفنيات. تنسونا بالاشتراك والإعجاب والتعليق وتفعيل الجرس كي يصلكم منا كل جديد.
غادي يكون ان شاء الله شي حاجه ممكن تكون هديه، ممكن تجهزوها لابنائكم في الدخله المدرسيه. مساله سهله وبسيطه في متناول كل الايادي، اي اب او ام او حتى اخت، فندخلوا لهذا المجال. فائده ومنفعه للبيت ولاهل البيت وحتى للاسره عن بعد، او لا حتى لتفريح الاطفال او حتى الكبار. شيء عادي متواجد، فقط غادي يطلب منا بعض التغييرات وبعض اللمسات. ان شاء الله نتمنى تفيدكم، وما تنسوناش باللايك والاعجاب والبارطاج للفائده العامه، فالدال عن الخير كفاعله.